يلا نعمل هواتشي، يلا نعمل هواتشي، يلا نعمل رياضة. هالقد بهزهزو يا عمي، حاولتني ودوختني قد ما بتتحرك وبتحرك ايديك. بطيخ، فاكهة التنين، كل هاي الاشياء. so رح نحطهم كلياتهم بالصحن بهاي الطريقة. منحط البطيخ وفاكهة التنين بالصحن بهيدي الطريقة. يعني مفكر حالك إذا حكيت بهيدي الطريقة رح تتحول من رجل إلى أنثى ناعمة؟ لا يا بعد قلبي، لا، رح تضل رجل. أنا أكيد 1000000% إنه هو استعمل ضفيره حتى يقطع ويقص الفواكه. يا عمي هول مش أظافر بني آدمين، هول سكاكين، سكاكين. فرح احط حليب بهاي الطريقة. يلا نخلط مع بعض، نخفق نخفق نخفق. لك انت على اساس عم تعلمنا كيف بنعمل الهواتشي، ليه عم بتفرجينا طيبة قلبك؟ شو بدنا بطيبة قلبك نحن؟ مين قال لك بدنا نشوف طيبة قلبك؟ لك كل شي بهيدا الفيديو وغلط بغلط يا عم. الناس الطبيعيين بياكلوا بهيدي الملعقة، بس انت ليش عم تاكل بهيدي يا عم؟ شوفوا بتطلع قد راسي.